السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي التلاميذ. اليوم بإذن الله راح نحلوا تمرينين شاملين في الدالة الخطية والدالة التآلفية. الحل سيكون بإذن الله مفصل لكي يفهم كل التلاميذ. نبدأ على بركة الله. التمرين الأول: f دالة خطية حيث f لx يساوي a لx. عين أول سؤال: عين الدالة الخطية f علما أن f ل3 يساوي 12. كيفية إيجاد دالة خطية؟ نبدأ. لدينا f لx يساوي ax، ولدينا f ل3 يساوي 12. نقوم بتعويض 3 في مكان x، فيصبح لدينا f ل3 يساوي a في مكان x تعوض ب3، ولدينا f ل3 يساوي 12. إذا 12 يساوي a في 3. إذا a يساوي 12 قسمة 3. إذا a يساوي 4. وجدنا قيمة a وتساوي 4. إذا تصبح f ل x تساوي 4x. هذه هي عبارة الدالة الخطية f لx يساوي 4x. السؤال الثاني: احسب f ل2 و f ل4. نقوم بحساب f ل2. f ل2 ماذا يساوي؟ نقوم بتعويض x بال2 فيصبح 4 في 2. إذا f ل2 يساوي 8 بطريقة جد سهلة. نقوم بحساب f ل4 بنفس الطريقة. نقوم بتعويض 4 في مكان x فتصبح 4 في 4. إذا f ل4 تساوي 16. بالنسبة للسؤال الثالث: أنشئ في معلم O E O G متعامد ومتجانس التمثيل البياني C للدالة f. بالنسبة لرسم التمثيل البياني للدالة f نحتاج إلى نقطتين. مثلا على سبيل المثال نختار f ل1. ماذا تساوي f ل1؟ نقوم بتعويض 1 في x. 4 في 1. إذا f ل1 يساوي 4. لدينا النقطة الأولى ذات الإحداثيات 1 4. نقوم باختيار النقطة الثانية f ل2 وتساوي 4 في 2. إذا f ل2 تساوي 8. إذا النقطة الثانية هي 2 8. بعد تعيين نقطتين ذات الإحداثيات 1 4 و 2 8 تحصلنا على التمثيل البياني الآتي. ننتقل إلى التمرين الخاص بالدالة التآلفية. f دالة تآلفية حيث f لx يساوي ax زائد b. أول سؤال: عين الدالة التآلفية f علما أن f ل3 يساوي 2 و f ل6 يساوي 14. إذا عبارة الدالة التآلفية هي f لx يساوي ax زائد b. لدينا من المعطيات f ل3 يساوي 2 و f ل6 يساوي 14. أول خطوة نقوم بها حساب a. لحساب a لدينا علاقة لحساب a، وهي a يساوي f لx1 ناقص f لx2 قسمة x1 ناقص x2. نقوم بالتعويض. a يساوي f لx1 هي 14 ناقص f لx2 هي 2 قسمة x1 6 x2 3. إذا a تساوي 14 ناقص 2 12 6 ناقص 3 3. ومنه a يساوي
12 قسمة 3 4. إذا أ يساوي 4. ننتقل إلى حساب العدد ب. إذا f لإكس تساوي أ أصبحت 4x زائد ب. نقوم إذن بحساب ب. لحساب ب لدينا f ل6 يساوي 14. نقوم بتعويض 6 في مكان الإكس فتصبح f ل6 هي 4 في 6 زائد ب تساوي 14. إذا 4 في 6 24 زائد ب يساوي 14. ومنه ب يساوي 14 ناقص 24. إذا ب عدد سالب ويساوي ناقص 10. إذا عبارة f لإكس تصبح f لإكس تساوي 4x ناقص 10. هذه هي عبارة الدالة التآلفية. ننتقل إلى السؤال الثاني. احسب f ل4 و f ل5. السؤال الثاني f ل4 و f ل5. بما أن لدينا عبارة الدالة التآلفية فحساب f ل4 و f ل5 من أسهل ما يمكن. إذا f ل4 تساوي نقوم بتعويض الأربعة في مكان x فتصبح 4 في 4 ناقص 10 وتساوي 4 في 4 16. 16 ناقص 10 6. إذا f ل4 تساوي 6. نقوم بحساب f ل5 بنفس الطريقة. نقوم بتعويض 5 في مكان x. إذا 4 في 5 ناقص 10 وتساوي 20 ناقص 10. إذا f ل5 تساوي 10. ننتقل إلى السؤال الثالث. أنشئ في معلم OOE-OG متعامد ومتجانس التمثيل البياني س للدالة f. لرسم أي تمثيل بياني نحتاج إلى نقطتين. بالنسبة للدالة التآلفية f نحتاج إلى النقطة ذات الإحداثيات 4 6 والنقطة ذات الإحداثيات 5 10. بعد تعيين النقطتين تحصلنا على التمثيل البياني الآتي. وبهذا نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى أنكم استفدتم. لا تنسون من صالح دعائكم. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.